اسأليني بجاوبك باليس والوي. أنا بعد ما سألت. اسأليني ما بعرف شو هيك. جاي تسألني. الحلقة مش عادية يا بنت السلطان، مش طبيعية. Clap along if you feel. لما بضمك عصدي. الإحساس عالي كتير والأجواء استثنائية. ولعت وغيرك ما بختار. الجمهور اللي معنا رح يصيروا على الكراسي. شعلت يا بيي. لما تروحوا شي عليكن. هالقد أعظم بالحلقة. مش يعني وعم تتدلع. نصيحة سبت ما تظهروا من البيت. لو جابوا لي شاكرة. وتابعوا هيك منغني بعد الأخبار على MTV. لعيون الشعب اللبناني.